On va commencer l'exercice 2 de la série 1 بالنسبة chapitre 1 calcul intégral. التمرين الثاني كيقول لنا calculer A و B. عطاونا deux intégrales نحسبوهم. دونك عطاونا A l'intégrale من 1 حتى لغاسين 3 تاع T fois arc tangente ديال T dt. وعطاونا B اللي هي l'intégrale من 0 pi sur 2 في l'expo ديال x في cos ل x fois d de x. دونك الميثود اللي غتخرجنا في هذا التمرين اللي هي l'intégration par partie. L'intégration par partie اللي ديجا شفناها في البكالوريا par partie. بالنسبة ل A عطاونا A من 1 لغاسين 3 T fois arc tangente ديال T fois dt. دونك أول حاجة كنحطو V ديال T V بريم ديال T U بريم ديال T U ديال T. دونك كنسبقو V و U بريم. دونك عندنا هنا T و عندنا arc tangente ديال T. دونك عندنا واحد الكلمة اللي كنخدمو بها ديما في l'intégration par partie اللي هي arabesque. دونك هاد A بالنسبة arc tangente arc cosinus arc sinus لي فونكسيون هيبربوليك اللي قرينا في S1. دونك هي اللي كتسبق الأولى دونك اللي غنحطو في V. دونك عندنا arc tangente ديال T dérivé ديال arc tangente اللي هو 1 sur 1 plus T carré. ديما arc tangente نكتب لكم العلاقة ديال X ولا ديال U مثلا هي U prime sur 1 plus U carré. دونك ديريفي ديال تي اللي هو واحد حطيناه وهنا تي كاري. دونك عندك هنا اي بريم اللي هو تي والانتيغرال ديال تي اللي هو تي كاري سيغ دو. المرحلة الثانية كتجي اللي كنضربو في في او لي تي ناقص الانتيغرال ديال تي او في في بريم لي تي. دونك ايكال ارك طونجونت ديال تي فوا تي كاري sur 2 من 1 لغاسين 3 ناقص t carré sur 2 fois 1 sur 1 plus t carré. donc نخرجو هاد 1 دومين نخرجو 1 sur 2 l'intégrale t carré 1 plus t carré fois dt. donc اللي درتو الكالكول ديالكم في هاد البارتي غتعطيني هي 3 بي sur 8 ناقص 1 على 2. دونك الانتيغرال ديال هادي كيفاش غادي نحلو. دونك هاد الشكل ديما كنلقاو في لي زانتيغرال. دونك حفظوه ولا المهم على سهل. شنو كنديرو تي كاري بلس 1 ناقص 1 زائد 1 ناقص 1 0. دونك 1 بلس تي كاري فوا دي تي. دونك 3 بي سيغ 8 موان 1 سيغ 2 كنفرقو المقام تي كاري plus 1 sur 1 plus t carré moins 1 sur 1 plus t carré fois dt. إذا هنا فرقنا المقام. دونك شنو غيعطينا هادشي. دونك 3 بي sur 8 moins 1 sur 2 1 plus t carré sur 1 plus t carré اللي هي 1 ناقص 1 sur 1 plus t carré fois dt. Donc d'abord l'intégrale ou le sel. Donc 3pi sur 8 moins 1 sur 2. Alors l'intégrale de 1 اللي هو t ou l'intégrale de 1 sur 1 plus t carré اللي هو arc tangente ديال t moins arc tangente ديال t من 1 لغاسين 3. دونك تخرج لا الكوريكسيون ديال هاد الانتيغرال شنو غتعطينا الريزولطا ديالها اللي هو 3 بي سيغ 8 ناقص 1 على 2 غيبقى لكم غير التعويض. دونك غاسين 3 موان 1 موان بي سيغ 12. اذا نمشيو لانتيغرال بي اللي فيه شويه الخدمه. دونك بي عطانا من 0 بي سيغ 2 اكس بولي اكس فوا كوس لي اكس فوا دي دو اكس. نخدمو باغ بارتي. دونك عندنا هنا اول حاجه كنحطو u لي x u بريم لي x
في بريم لي إكس في دي إكس. دونك شنو غنسبقو هنا؟ عندنا عاوتاني ألبسك، دونك الإكسبو كيسبق على الكوس. دونك إكسبو، دونك الديريفي ديال إكسبو لي إكس لي هو إكسبو لي إكس نفسو، دونك عندك في بريم لي هي كوس، و لانتيغرال ديال الكوس لي هو سينيس لي إكس. إذا بي شنو كتساوي؟ إكسبو فوا سينيس لي إكس من 0 بي سيغ دو ناقص سينيس فوا إكسبو لي إكس، سينيس لي إكس فوا إكسبو لي إكس دي إكس من 0 بي سيغ دو. دونك بقاتنا البارتي عاوتاني شنو غنديرو؟ l'intégration par partie. Donc on dit l'intégration par partie. Donc on a u lix, u prime lix, v prime lix, ou v lix. Donc u lix شكون غنسبق الاولى؟ السينوس ولا الاكسبو؟ دونك الاكسبو كيسبق عاوتاني، غنحطو لنا الاكسبو ديريفي ديال الاكسبو هو اكسبونيت. عندك هنا في بريم اللي هي السينوس، دونك الانتيغرال ديال السينوس اللي هو موان كوس، موان كوس لي اكس. اذا حنا كنخدمو غير على هاد البارتي دابا. دونك شنو غتساوي لينا هاد البارتي؟ عندك هنا الاكسبو دي اكس في موان كوس من 0 بي سيغ دو ناقص مع هاد الموان اللي هي بليس اكسبو لي اكس فوا كوس لي اكس دي اكس من 0 بي سيغ دو. اذا هادشي شنو كيعطينا؟ هذا كيعطينا الا درت الكالكول تعطينا هي 1. دونك نجي نعوضو هادشي، نجي نعوضو هادشي هنا. دونك عندك هنا اكسبو فوا سينيس ليكس هو اكسبو ديال بي سيغ دو ناقص هاد الانتيغرال اللي خدمناه دابا باغ بارتي. دونك شنو يعطينا؟ اللي هو عطاتنا هنا 1 زائد هاد الانتيغرال عبارة على شنو؟ فهو عبارة عن بي. دونك نحطو من بي بحال هكا. دونك تعطيني اكسبو ديال بي سيغ دو ناقص 1 ناقص بي. دونك شنو هو هادشي؟ هو بي. دونك بي شنو كتساوي لينا؟ هي الاكسبو ديال بي سيغ دو ناقص 1 ناقص بي، وهاد بي تمشي للجهة الأخرى تكون هي بي زائد بي هي دو بي. دونك تبقى لنا غير بي، وندوز جوج للجهة الأخرى اكسبو ديال بي سيغ دو موان 1 سيغ دو. إذا هادي هي بي. اللي مفهمش راني نعاود معاكم اللي مفهمش. دونك بي شناهي؟ اللي هي لانتيغرال من 0 بي سيغ دو الاكسبو كوس لي اكس فوا دي اكس. ومثلنا نتمنى يكون كلشي مفهوم. دونك عندك هاد لانتيغرال اللي هو بي، دونك جينا عوضناه بلا ما نعاودو نحسبوه. دونك هذا هو بي. دونك شنو غنديرو؟ نشرنا هادشي، دخلنا الموان هنا. دونك شنو عطاتنا؟ هاد بي غنمشيو نديوها للجهة الأخرى تساوي لنا جوج بي، بي زائد بي اللي هي جوج بي إيكال إكسبو ديال بي سيغ دو موان 1. دونك بي شنو كتساوي؟ جوج تمشي على الجهة الأخرى تولي غنقسمو، عبارة عن قسمة ناقص 1 سيغ دو. دونك هذا هو الكالكول ديال لانتيغرال بي، وهذا الكالكول ديال لانتيغرال أ. باقي لينا ليكزيرسيس 3 و ليكزيرسيس 4 ونحاول نكملو السيري كامل إن شاء الله.